السلام الطلبة بخير، كلشي مزيان، لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتعرفوا ان هاد الوقيته ديال لي زيكزامان، مجموعه من الطلبه اقترحوا عليا انني نجاوب على شي اكزامان. صافي نيت درت، اقترحوا عليا انني ندير هاد لي زيكزام. المهم بديت انا بهاد ديال اكزامان 2017 ان شاء الله غنديروه معكم. وكما كتعرفوا ان الكروماتوغرافي بزاف كيلقاو فيه مشكل، راه سهله، غير انك بحال الا كتقول مازال ما لقيتيش راس الخيط ديالها، اما راه كتعتبر حتى هي من لي موديل اللي هو مزيانين وساهلين، ولكن خصك تعرف داكشي اللي هو مهم، لي داكشي لي ريغل ديال داكشي، القواعد ديال داكشي خصك تعرفهم. صافي. المهم دابا غنمشيو لهاد ليكزام ديال الكروماتوغرافي يفيستي بيو. كما كتعرفوا ليكزام قدامكم. المهم وقفوا الفيديو، ولا كتبوا داكشي باش نبداو في لا ريبونس ديال شاك كيسيون. كما كتعرفوا ها هي ليكزامان. يعني لا بروميير كيسيون كيقول عطيني لا برينسيپ دو لا كروماتوغرافي ديكسكلوزيون. وهاد الكروماتوغرافي ديكسكلوزيون كتسمى حتى الكروماتوغرافي دو جيل دو فلتراسيون. هو البرينسيپ ليكسكلوزيون. قالك sa technique permet la séparation des molécules en fonction de leur taille et de leur forme. On utilise pour cela des granules de gel poreux. يعني ان الكروماتوغرافي ديكسكلوزيون هي واحد لا تكنيك اللي كتعتمدنا ملي كتسيباري لي موليكول، كتسيباريهم على حساب لا طاي ولا فورم ديالهم. وكنستعملوا واحد لو جيل هنا، واحد لا فاز ستاسيونير اللي هو لي جيل اللي هو فيه سميتو فيه دي بور، باش انه غيتبقاو يتفيكساو لي موليكول على هاد لي بور. قال لك les grosses molécules dont le diamètre est supérieur à celui des pores. يعني لي غرون موليكول، هذيك لي موليكول اللي كبار واللي عندهم واحد الديامتر كبير على ديال لي بور sont exclus et ils sont donc lui le premier. يعني بما انه الديامتر ديالهم كبير على ديال لي بو، غيخرجوهم يعني اي اكسكلو، يعني ما غيتثبتوش في هذاك لو جيل، في هذيك لي بو اللي كاينين في لو جيل. دونك غيديهم لا فاز موبيل وغيخرجوهم هما الاولين. صافي. قال لك او نيفو قال لك با كونتر او نيفو دو فوليوم مو. يعني بما انه غيخرجوا هما الاولين، غنعتبروا الفوليوم ديالهم فوليوم مو، ولا انه بحال البلو ديكسترين عنده واحد كلك مليون سميتو في الديامتر ديالو. يعني كتلقاه انه هو اللي كيخرج هو الاول. يعني ملي كيخرج هو الاول كيعتبروه حنا بحال لو فوليوم مور، ولا لو طون مور. حتى ديك لو طون فاش خرج كتسمى لو طون مور، وحتى الفوليوم كيتسمى فوليوم مور ديال هذا الكومبوزي الاول اللي ما تانكلو، اللي ماشي ما تثبت ليناش في ديك لي بور. صافي. قال لك با كونتر لي بتيت اي لي موين موليكول، يعني هذيك لي موليكول الصغار، وهادوك لي موين. قال لك سون il plus tardivement. صافي. tardivement يعني انها بلوطار، يعني كيتعطلوا. صافي. يعني هادوك اللي عندهم لاطاي صغير والموين ما كيخرجوش هما الاولين، يعني كيتعطلوا. صافي.
كار انكلو. علاش؟ لانهم انكلاو في دوك يعني تثبتوا في ديك لي بور صافي دون لو جيل. قال لك لور ميغراسيون يفراني، يعني هذوك لا ميغراسيون ديالهم باش يمشيو ويخرجوا راه تفرانا توقف. قال لك لي سوليتي سون دونك غتكون عندنا لي سوليتي سون دونك إلوي دون لوردر انفيرس دي ماس موليكولير. يعني هاد سميتو هاد لي هاد إلوي ديالهم ملي كيديهم لافاز موبيل راه عندهم واحد لوردر اللي هو انفيرس ا ماس مولير صافي، ماس موليكولير باردون. دابا لا دوزيام كيستيون كيقولنا علاش اسيدي pourquoi le facteur de capacité de ce type de chromatographie يعني الكروماتوغرافي d'exclusion قال لك voisine 1 علاش كيقرب الوحده لا ريبونس. قال لك اسيدي ce facteur de capacité voisine de 1 pour la solidité inclus باش ان داك لا solidité ديالنا تثبت dans les pores de phase stationnaire. Et aussi le rapport volume de la phase stationnaire à le volume de la phase mobile ne peut varier beaucoup puisque le gel est choisi en fonction des masses molécules à séparer dans ce type de chromatographie. يعني اي اكسكلوزيون كنقربوها كتعطينا في واحد باش انه ما نغيروش في هذاك لا فوليوم في في 1 او في فوليوم ستاسيونير او فوليوم موبيل، وانه حيت هذاك لو جيل حنا اللي كيختاروه صافي كيبقى عندنا. يعني هادشي المهم علاش بالضبط، غير باش انها تكون عندنا هذيك لا سوليتي انكلو دو دون لي بو دو لا فاز ستاسيونير بالضبط. هذا هو لا دوزيام كيستيون. غنمشيو دابا لا تروازيام كيستيون. يعني نيت في نفس الكروماتوغرافي. دابا هادي قال لك في الكروماتوغرافي ديكسكلوزيون قال لك دون سو تيب دو جيل كيلي لوردر ديليسيون دي بروتين سيفونت. عندنا هاد البروتين الاول كيتسمى كونكافالين بي، عندنا هذا كاتالاز، عندنا هذا الفا كروماتيريزين، هذا عندنا هذا ليباز، وعندنا هذا ميوغلو بي. الاول عندنا وهاد الوحده كادي راه ديال لاطاي، يعني هادي ديال لا طاي. يعني شنو كنقولوا في الكروماتوغرافي ديكسكلوزيون؟ كنقولوا ان لا موليكول اللي عندها واحد لاطاي كبير هي اللي كتخرج الاولى. شكون في هادو اللي عندها واحد لاطاي كبير؟ يعني كتلقى لنا الكاتالاز اللي عنده 222 هو اللي غيخرج هو الاول. داكشي علاش درت ان لوغدو ديليسيون ديال الكاتالاز كبير على ديال هذا وهذا صافي. يعني لوغدو كروسونت. يعني دابا هادي هي الاولى، يعني الفوليوم ديال هادي، يعني هذا راه غتلقى عنده في ام في 0 ولا في ام اللي هو نيت في ام، ولا انه غتلقى عنده ان طون تي 0 ولا تي ام، يعني تي مور لو طون دو روتونسيون لو طون مور، ولا كتكتب تي 0 هذا الفوليوم مور ولا في 0 صافي. يعني هذا اللي غيكون بحال داك لو طومو غيخرج هو الاول غيعطينا لو طومو، عاد غيجيو الاخرين. شكون اللي عنده واحد لاطاي اللي قليله على هذا؟ كتلقى لنا هذا ديال كونكا فالين كتلقى 42.5، يعني هو اللي غيكون عندنا الثاني اللي غيخرج. غيعطينا لي بيك الاول، لي بيك الاول غيعطينا الكاتالاز، بوي غيجينا واحد لو بيك الثاني غيعطينا هذا، بوي غيجينا واحد لو بيك الاخر غيعطينا هذا ديال الفا كروماتيريزين حيت عنده 21.6، بوي غيجي موراه واحد لو بيك اللي كيمثل لينا ميوغلوبين 16.9، يعني هو اللي غيجي مور سي، بوي على فان غيكون عندنا لي باز اللي هو صغير فيهم يعني البلو روتوني هنا راه بلو
هذا غنقول ليه بلو روتيني. صافي هذا غيكون بلو روتيني كو هادو كاملين. هذا عاوتاني بلو روتيني كو هذا، بلو روتيني كو هذا، يعني إليون ها هو لو روتونسيون ها هو من هاد الجهة. يعني كان انفيرسيو داك إلا ليليون كان انفيرسيو وكيعطينا لو روتونسيون. صافي هادشي اللي كاين في لا تروازيام كيستيون. نمشيو دابا la quatrième question. Rappelez la signification de HOPT vis-à-vis d'une séparation chromatographique. HOPT راه la hauteur équivalente à un plateau théorique est donnée. هاد العلاقة يعني هاد البلاطو، هاد لوتور دي ايكيفالونت دان بلاطو تيوريك كنرمزو عليها بهاد الغولاسيون. وهاد إل راه لا لونغور دو لا كولون اللي عندنا، يعني وهذا راه لو نومبر دي بلاطو تيوريك. صافي هذاك كتكون واحد، المهم هي واحد حتى هو واحد الكروماتوغرافي كنكثروا فيه لي بلاطو تيوريك. يعني بحال الا قلتي، بحال الا استعملتي داك الغربال، كدير بزاف الغربال، كدير واحد الغربال كتدير حداه واحد الغربال، كدير حداه واحد الغربال، كدير حداه، يعني غيصفيك داكشي، غيصفي لك داكشي مزيان. وبحال هنا غدير واحد الغربال، غتزيد عليه واحد الغربال، داكشي كيتسمى لو نومبر دي بلاطو تيوريك. يعني الا زدتي الغربال وزدتي حداه واحد الغربال وزدتي، يعني بحال الا قلتي واحد مترو عمرتيه بالغربال، الغربال حدا الغربال، يعني هذاك الشيء اللي غيعطيك على فان غتلقاه بلو فان، يعني غيعطيك شي حاجه اللي يعني رقيقه بزاف. يعني حتى هنا راه كنقول انه يعني ملي كيكون رقيقه بزاف، يعني كل نيفو في هذوك الغربال غيشد واحد لاطاي ديال ديك الحجره ولا. صافي يعني على فان غيعطيك واحد، يعني كنقولوا هنا ما حد كتكون عندنا هاد لو نومبر دي بلاطو تيغو كبير، كتكون عندنا ان بون سيباراسيون. ما حد كيكون عندنا هذا كبير كتكون ان بون سيباراسيون. يعني الا كان هذا كبير غيكون هذا صغير. صافي يعني الا كان هذا صغير غنقولوا بون سيباراسيون. دابا نجيو الا كان هذا كبير اش كبير، يعني امبليك ان صغيره موفي سيباراسيون. يعني ما كتعطيناش ان بون سيباراسيون. باغ كونطر الا كان هذا صغير، يعني ان لو نومبر دي بلاطو تيوريك كبير، يعني سيباراسيون افيكاس. يعني المهم على فان كنستنتجو ان plus la valeur de h sera petit, plus la séparation sera efficace. صافي حتى الا بغيتي تزيدو هنا، واخا ماشي بلاصتها هادي، المهم بين قوسين ان حتى النومبر دي بلاطو تيوريك كي الا كان كبير امبليك ان بون سيباراسيون. صافي دابا غنمشيو لا كيستيون 5. قالك هنا dans le cas d'utilisation d'une colonne CPJ capillaire, décrit le principal type d'injection couramment utilisé. يعني l'injection de type split splitless كيتسمى l'injection de type split splitless. هاد l'injection à un zone à un zone شوفي عنده واحد لا زون اللي هو شوفي كتسخن. صافي يعني هاد لي بارتي كاملين اللي هنا سون دي زون شوفي كيكونوا شوفي. صافي قالكو لو شونتيون اي ان انترودوي اون سوليوشن، يعني هذيك لو شونتيون كندخلوها دون او موين دون سيرانغ مانيول، يعني كنستعملوا واحد لو سيرانغ سوا مانيول يدويه سوا اوتوماتيك، puis vaporiser et mélanger au gaz Victor. هذيك اللي انجكتينا كتفابوري، كدير لا فابوريزاسيون وكتخلط لينا مع لو غاز فيكتور. هذاك لو غاز فيكتور هي اللي غيهزها وغيدوزها سور داك لو كولون. صافي باش تسيبارا. قال لك سو انجكتور peut ajuster
لا كونتيتي، يعني كيضبط لينا لا كونتيتي دو برودوي باسونت لو كولون، كيضبط لينا ديك لا كونتيتي اللي غتدوز على لو كولون بارابور à la quantité injectée dans la chromatographie. صافي. قال لك cet ajustement se fait، هذا المهم ajustement شي حاجه كتضبط شي حاجه. صافي. cet ajustement se fait électrovane، كيتدار بهاد الالكتروفان. صافي. هاد الالكتروفان خصوصا هاد لو فان 2 دابا كتانجكتا واحد لا كونتيتي كتخرج لك هنا. صافي. كتخرج لك ما كيدوز على هاد لو كولون. اسمح لي. المهم دابا هاد الالكتروفان هو هذا واحد واحد فان الاول وهذا واحد الفان الثاني كيخرجوا هما. هذا راه جا فيه لافاز موبيل اللي هو غاز كيجي من هنا. صافي. كيجي من داك لي بوتي ولا البوب. صافي. دابا هنا لو كولون. صافي. قال لك دابا راه كان انجكتيو ولكن ديك لا كونتيتي كامله ما كتمشيش تدوز على لو كولون، ولكن واحد البارتي اللي كتمشي. داكشي علاش قال لك ان هذا سميتو بو اجوستي la quantité de produit passant dans la colonne par rapport à la quantité injectée dans la chromatographie. صافي. قال لك cet ajustement se fait كيتدار بهاد لي فان، وخصوصا هاد لي فان كتخرج لينا داك الشيء داك لا كونتيتي اللي ما بغيناش وكيدوز غير شويه على في لو كولون. صافي. قال لك régulation du débit et évitant la saturation. Oui, هادشي علاش كيتدار pour éviter la saturation de colonne، باش نيفيتيو لا ساتوراسيون ديال لو كولون. حيت الا كان عندنا عاوتاني لا ساتوراسيون ديال لو كولون غيكون عندنا لا ديفورماسيون دي بيك. يعني دابا غنمشيو لا كيستيون 16. قال لك لا سيلياسيون. اشنا هي لا سيلياسيون؟ قال لك لا سيلياسيون هي ترانسفورماسيون اون ديريفي سيليلي. صافي. يعني شنو هاد لي ديريفي سيليلي؟ هي واحد لي ديريفي اللي هو بحال اللي قلتي كيقصد بهم كنحولوهم دي جروب. صافي. يعني اللي هما كينقصوا لنا من لا بولاريتي ولا كينقصوا لا فيسكوزيتي وكيزيد لا فابوريزاسيون. كتكون عندهم لا فابوريزاسيون كبيره. فهمتوا؟ كتكون عند هاد لي ديريفيسيلي كتكون عندهم لا فابوريزاسيون كبيره وكتكون لا فيسكوزيتي صغيره عندهم ولا بولاريتي. صافي. قال لك الكونسيست غومبلاسي كيعتمد على لا غومبلاسي دان هيدروجين موبيل. كنعوضوا داك الهيدروجين باغ ان جروب تريميتيل سيليل. يعني كنديروا واحد الجروب اخر سون دي جروب تريميتيل سيليل. صافي. بحال ان دابا كتعوض داك او بان بسي بشي حاجه اللي هي ماشي صافي باش نحيدو منه داك. الهدف ديالنا هي هذا لا سبستيتيوشن بيرميت كيساهم لنا باش نيفيتي لا فورماسيون d'éviter la formation des liaisons hydrogéniques et l'association des molécules. Avec l'association des molécules. Aussi, diminuer la polarité des molécules, la polarité des molécules, augmenter la volatilité, يعني لا فولاتيليتي يعني كيطير يكون عندنا داك لو كومبوزي متطير. فهمتوا؟ يعني انه فواحد درجه الحراره كيكون متطير. يعني خص باش حيت العكس ديالو هي لا فيسكوزيتي. لا فولاتيليتي العكس لا فيسكوزيتي، يعني خص يديميني لنا لا فيسكوزيتي. صافي. باش يتسيبارا. حيت الا كان فيسكو لا كروماتوغرافي غازوز كتسيباري لي كومبوزيسيون اللي هو نون فيسكو. صافي. يعني هادشي اللي كيدير لنا ليسيلياسيون. دابا عندنا داك ليكزيرسيس الثالث اللي كيقول لنا فيه. قال لك سوا لا كروماتوغرافي سي دي سو. المهم راه كنقرا غير تمرين كنقرا
داكشي اللي تكتب في لا كيسيون 7 قال لك soit la chromatographie ci-dessus ou la PIC 1 correspondent à une chromatographie non retenue par la phase stationnaire et le PIC 2 هذا هو le PIC 1 صافي وهذا le PIC 2 et le PIC 2 correspondent à un composite retenu par cette phase يعني هذا راه تغتنا. La question الأول قال لك indiquer sur le chromatogramme le temps mort. Le temps mort et le temps de retention. Le temps mort. هي le temps mort. هنا وهذه كتسمى le temps de retention de le composé 2. صافي هذه le temps de retention de la composé 2 وهذه le temps mort. هذه اللي عندنا كتسمى le temps mort حيت هذا الكومبوزي الأول اللي خرج صافي. قال لك في la deuxième question قال لك calculer le facteur de retention K' de composé يعني غنحسبوا K' ديال هذا الكومبوزي صافي كتسمى من هنا لهنا كيتسمى لو طون دو روتونسيون سوا هكا سوا كتسقط على هادي حيت من ليسباس من زيرو حتى لهنا صافي. قال calculer le facteur de retention Kp de composé يعني كما كتعرفوا ان لو فاكتور دو روتونسيون ميزور لا روتونسيون او لافينيتي دو لا فاز ستاسيونير كتكتب ك بريم تساوي تي ار يعني ديال داك لو كومبوزي 2 ناقص تي ام تي مور على تي مور يعني هادي 100 اونيتي ما عندهاش شي اونيتي صافي. يعني كنحسبوها الا جينا لدابا هنا كنلقاو فيه 8 هي 8 ناقص 3 هاد تي ام راه تي مور هي 3 و سميتو يعني كتعطينا لافان هي 1.7 صافي اللي كنقسمو عليه على الثانية تي يعني كتعطينا 1.7 هادي 1.7. قال لك دابا في لا كيسيون اللي جاي قال لك اون جينيرال اون ريغل جينيرال بريفيري طون avoir une valeur faible ou élevée de K' et pourquoi. قال لك واش كنفضل اننا نلقاو هذيك لا فالور فيبل ولا انه واحد لا فالور تكون élevée يعني لي كونديسيون. دابا غنهضروا على سميتو غنهضروا اون جينيرال حيت كاين اون جينيرال وكاين لي كونديسيون. قال لك لي كونديسيون كروماتوغرافيك سون شوازي بور اوبتيني يعني كنحاولوا نستعملوا ديك لي كونديسيون اللي عندنا باش نحصلوا على ك ما بين 1 و10 حيت الا كانت تحت 1 ما مزياناش ولا كتساويه الا عاوتاني وصلت كاع حتى ل10 راه ما مزياناش صافي يعني بجوج بهم. قال لك مي اون جينيرال دابا راه بغينا نجاوبوا على ديك لا كيستيون ديالو مي اون جينيرال on préfère avoir une valeur de K prime faible يعني خصنا نحصلوا عليها faible pour علاش pour ne pas allonger la durée d'analyse باش ما نطولوش في لا دوغي د لاناليز. علاش ما كنبغيوش نطولوا في لا دوغي د لاناليز حيت الا طولتي في لا دوغي د لاناليز غتضيع لينا لا فاز موبيل يعني غتضيع لا فاز موبيل حيت باش نقولوا ان بون سيباراسيون راه خص تكون ان بون سيباراسيون ايكونوميك و لو طون وخصنا نربحو حتى لو طون خصك تربح لو طون هو الاول وتربح حتى ايكونوميكمون صافي يعني خصك تربح جوج د الحوايج باش نقولهم بون سيباراسيون حيت الا درتي سميتو كانت عندك لا دوغي طويله غتضيع لنا لا فاز موبيل وغتكون لا فاز موبيل غاليه خصوصا الا كتخدم في لا فاز نورمال كروماتوغرافي نورمال يعني مشكل صافي حيت في لا كروماتوغرافي انفيرس كنستعملو في لا فاز موبيل لو افيك واحد لو سلو. يعني هادشي اللي كاين وكنتمنى انكم تدعمونا باش نستمروا في هذا العمل وان شاء الله يكون خير. غنحاولوا ندير معكم دي زيكزامان سواء كروماتوغرافي سواء السونسوريال سواء البيوشيمي هادشي اللي كاين وكنتمنى منكم تدعمونا في هذه القناه
إن شاء الله يكون خير. بون كوراج.